السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلي على النبي المجتبى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللبان الذكر بلسم للسعال الشديد. الإنسان اللي معاه في صدره بلغم وبيخرج يطرده وما عليه إلا ياخد 3 مرات في اليوم لبان ذكر. عندك 3 طرق: إما تطحنه على العصير وتشربه، أو تاكله أكل كده وهو الأفضل، أو تبله في موية حارة من الليل وفي الصباح تشرب منه كاسة. بقدرة الله جميع ما في صدرك يغادر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.